انا هاخد اللب توب بتاعه ده والبتاع اللي بيصور بيه كمان، اروح ابيعهم عشان بعد كده حرام ياخد مني فلوس سلف وما يدعنيش يعني. يا لهوي، انا هوريك يا ابو سجاره بتاع البنات. ايه ده؟ هو انت رايح فين؟ عايز انام وشكلي عكر. انت واخد حاجه اخوك دي رايح فين؟ مش انا مدي لاخوك فلوس سلف ومش عايز يدعني؟ واخد مني فلوس سلف كام يعني؟ واخد مني فلوس سلف 75 قرش. 75 قرش؟ يعني اقل من جنيه؟ اه طب انت واخد حاجه رايح بيها فين؟ اروح ابيعهم واخد فلوسهم، يبقى انا كده خدت فلوسي. الله يخرب بيتك، ده الحاجات دي غاليه جدا. مش دي فلوس؟ ال 75 قرش دول مش فلوس؟ ايوه فلوس. انا بقى اروح ابيع دول ب 75 قرش واخد الفلوس بقى كده، وما يجي يسالني اقول له حاجه مش كان لها عندك 75 قرش؟ انا بقى بعت حاجه، بعت اللابتوب بتاعك وده انت بتصور بيه ب 75 قرش وانا خدتهم. اغلب الفلوس اللي انت عايزها دي ماليش دعوه، المبلغ بتاعك ده ملوش اي 30 لازمه اهو. انا عايز 75 قرش بس. مستنى هو ممكن يجي يديك فلوسك، الحاجات دي غاليه اللي يخرب بيتك. خش جوه يا ام شكل عجل يا منكوشه، يا ده شعرك مليان فيران وصراصير. وربنا لما يجي اقول له، قولي له يا اخي وانا بخاف. وربنا يقول له خليه يموتك، قولي له وربنا يتصل عليه وقال له خرج الجايه بشكلك وانت بيطلع لك داني كده. ايه بيطلع لي دايم؟ ما انا خدت حال ايه اهو؟ ايه اللي لازم اقول له اخوه بسرعه اهو. الو يا بنت الحق اخوك يا منيل. ماله؟ هو انت كنت سالب منه 75 قرش؟ انت بتهزر يا بنت انت؟ وربنا ما بهزر، قول رد عليا، انت كنت سالب منه 75 قرش؟ وانا استلف 75 قرش منه ليه؟ وبعدين ايه اصلا 75 قرش؟ ازاي ده؟ قول لي انت سالب منه 75 قرش وخد اللاب بتاعك وخد الحاجه بتاعتك وراح يبيعها. خد ايه؟ اللابتوب بتاعك. خده بيع ليه؟ يقول لي استلف مني 75 قرش ومش عايز يديهم لي. يخرب بيت امك، كنت قال لي هات لك الشامبو على حسابك وحاسبك عليه. الشامبو؟ اه هيبقى اغلى الشامبو اشتريته في حياتك، ده راح يبيع اللابتوب بتاعك وراح يبيع الاستاد بتاعك. بتتكلم بجد؟ او ربنا وراح فين؟ نزل دلوقتي طب اقفل، يخرب بيت امك انا جاي اقفل. بسرعه اهو. يبقى يخرب بيت امك 75 قرش ايه؟ يا لهوي، عم اللي بتشتري مني الحاجات. تعالى يا زبون تعالى. بص جايب لك المره دي اللابتوب بتاع اخويا السنه بتاعه، هتشتريهم مني بكام؟ ايه ده؟ وريني الواد ده لقطه يا جماعه. ولا تشتري ده؟ اشتري يلا. شغال ما تقلقش، شغال، ده اللابتوب بتاع اخويا شغال. تمام هدفع 2000 جنيه. 2000 جنيه مني يا حبيبي؟ مش عايز 2000 جنيه، انا عايز 75 قرش. يا ابني ال 25 اللي انت بتقول عليهم دول مصبر، مش بقول لك لقطه ايه؟ تدفع 75 قرش ولا اخد حاجتي وامشي؟ يا ابني ده بيقول لك 2000 جنيه. ده يا عم جبلاوي انت مش فاهم حاجه. بس يا عم انت هتشتري ولا مش هتشتري؟ وانت يا عم تشتري مين ده؟ انا اول مره اشوف الراجل ده معاه. ده عمك الجبلاوي ده. عم الصحراوي؟ جبلاوي مين يا ابني؟ جبلاوي يا ابني، جبلاوي جبلاوي. عم صحراوي ولا جبلاوي؟ ما كلها رمله صفرا. خلاص هتشتروا مني ولا مش هتشتروا؟ هو فين؟ هو فين يا بنت؟ ايه ده؟ هو انت اللي جابك هنا؟ نزل روح دور عليه. وانت سبتني انزل ازاي؟ وده ما حد بيعرف يقفشه. خد ايه وايه؟ خد اللاب والاستاند اللي انت متصور بيه. الله يخرب بيت امه. وانت بتستلف منه فلوس ليه؟ يا ستي ده ام 75 قرش، كنت جوه في الحمام قلت روح هات لك الشامبو عشان معيش فكه. ده هيبقى اغلى الشامبو اشتريته في حياتك. هي دي اعتبرها فلوس سلف؟ بالنسبه له فلوس سلف اصلا. نهار ازرق نهار ازرق نهار ازرق. اجي دور عليه. طب انا اجيبهم منين ده دلوقتي؟ هو راح يبيعهم. راح يا لهوي يا لهوي، انت ما عملتوش ده، الله يخرب بيت امك. انا ما عرفتش اقفشه. يا لهوي امك فين؟ ماما نايمه. ما صحيتهاش تمشي ليه؟ دايما ما بتقدرش حد يصحيها الا لما البيت يقع. يا سلام يا امي. ايه دي يا جاموسه مزعجه ليه؟ ايه ده؟ قوم ده صحي فين يا عم؟ انت كنت فين يا عم وسام ابنك ياما ياخد الحاجه بتاعتي ويروح يبيعها؟ ابني منه خد حاجه ما. وفي غيره القضا المستعجل ربنا رزقنا بيه. عمر عملك ايه؟ اما خد اللاب بتاعه وخد اللسان تحت الصوره راح يبيعه. وهو عمل كده ليه؟ اللي عندي 75 قرش. انت تتصرف منه فلوس وانت قروش ليه؟ انت كمان هتروح تصرف لي فلوس يا امي، ده كان جايب لك الشامبو بيهم. ايه الشامبو؟ خليه يجيب لك الشامبو يا غبي يا مندي. انت حتى على قلبك مروح كده ليه؟ يعني والله لا اقتلهولي. ولا والله لا اقتله لو قفشته. خد اللي انت بتقول معاه. لكن يا بنتي بنت الكسبه راحت ايه؟ تقول يا مالي ماما انا عايزه اروح الشارع. خد يا 100 جنيه. عم 100 جنيه مين؟ انا عايز 75 قرش. يخرب بيت امك، ده انت عبيط خالص. مش بقول لك يا ابني خد ال 100 جنيه وامشي. يا عم انا عايز 75 قرش، انت كل مره تضحك عليا، كل مره تضحك عليا
تنصب عليا، انا عايز 75 قرش، لكن انا اخد اللم وامشي. اهدى يا وخلص طلع 75 قرش، يعني نص جنيه وربع جنيه. عايز اجيب ال 75 قرش، عايزهم دول اجيبهم له منين؟ ومش عايز اخد ال 100 جنيه ليه؟ ده الدنيا ماشيه معاه بالعكس، فاكر ان الكتير قليل والقليل كتير. عبيط يعني؟ ده مره بعد العفش بتاع البيت كله ب 20 جنيه. خرب بيت امي يا شيخ. خلاص بقى يا عم انت وهو، هتجيبوا 75 قرش ولا لا؟ ابن الفلوس دي انقضت. انا ماليش دعوه، انقرضت ما انقرضتش، هو اخويا كان مستلف مني 75 قرش اجيب بيهم الشامبو، ماشي، وانا خدته عشان ابيعهم، فخلصوا بقى كده في ليرجو وادوني 75 قرش. طب انا هجيب له نص جنيه وربع جنيه ده منين دلوقتي؟ يا ابني الواد ده مجنون. انت يا عم صحراوي، انت مجنون ولا محمود؟ انا عايز 75 قرش، اتصرفوا ال 75 قرش ناخد منكم الحاجه وامشي. تنكاس يا رب ما الاقيه، ده ولا هيموت. يا بنت تنكاس، ما انت اللي قلت له لا. شو اللي خد اللب بتاعه؟ ما يعرف لا اللب بتاعه، هو يستلف منه فلوس لا. اما 75 قرش اليوم لازمه، حتى لو ما سكتش هفرض بالمشي في دماغي. حاضر هسكت. طب ادوا على ساكت. وانا انا عارفه العمل في اخوه حاجه هبص دمي. انا هسيبك وخش جوه احسن. انا عرفتك اهو. يا ابني بقول لك خد 100 جنيه. يا عم انا مش عايز 100 جنيه، انتوا شكلكم كده تنصب عليا، انتوا شكلكم كده نصابين، عايزين تنصب عليا يا حبيبي انت اهو، هات كده بقى الحاجه بتاعتي. يا عم جنيه اهو، وخد 75 حق لحاجه وربع جنيه بقشيش. حبيبي انت هتبشش عليا، انا عايز 75 قرش بس، وخلصوا عشان ما اخش حاجتي وامشي. ده مجنون يا اسطى. ما هو ده كده يا جبلاوي. خلصوا. خلص يا عم انت وهو، طلع الفلوس لا اما امشي. تعالوا صوتك كده ليه انا مش فاضلكوا، عايز اخد فلوسي وامشي. طلع كل واحد فيكم، انت طلع ربع جنيه وهو طلع نص جنيه عشان امشي. لا لك ما معناش اربع، احنا هنجيب لك منين نربع. اتصرف، لا كده لا اخد منك الفلوس. يا ابني خد الجنيه وامشي. انت تبشش عليا بتاع ايه؟ انت تبشش عليا بتاع ايه يا حبيبي؟ انا محدش يبشش عليا، انا اخد حقي تالت متلت. طب خلاص خد الجنيه وهات له ربع، مش هتزعلش انا. انا معيش فكه. خد يا عم الجنيه فكه يا عم. عم انا لسه هفك. يا اسطى خد الجنيه وهو فكه، واحنا قاعدين هنا مستنينا. حاضر ماشي، اروح افك واجيلكوا، بس اوعوا تمشوا، انا محدش يبشش عليا، هجيب لك الربع جنيه واخد حقي، وخلي حاجه معاكوا لحد لما اجي، اوعوا تمشوا ماشي؟ روح يا لقطه واحنا مستنيين. استنوني دقيقه وهجيلكوا، هفك الجنيه هجيب لك الربع جنيه واخد ال 75 قرش. يا عم ده مجنون رسمي يا عم. اقول لك يلا نخلع بقى، عشان هو كده رايح يفك ومش هيلاقي يربع وهيرجع لنا تاني. يلا يا عم يلا، ده الحاجات دي تجيب لك 5000 جنيه. 5000 ايه ده؟ الحاجه تعدي ال 20. هجيب لهم الربع جنيه واخد انا 75 قرش، وكده بقى انا خدت حقي من ابو سجاره بتاع النسوان. ما تهبش فرافير، حتى لو هركب موتوسيكلي انا مصاحب بتنجان. كنت فريق اخرة صبري. صبري مين؟ كنت فريق. كنت بعد مصلحه. مصلحة ايه؟ مصلحه كده بقى. رحت من الحاجة بتاع اخوك يا ابن البلغة. طلع عندي فلوس اكتر. ليك عنده كام؟ 75 قرش انت قرش. قلت لها الحاجة دول غالية. عشان اخد فلوس مش عايز اديهم لي. اعمل في اللي جابك، اعمل فيك ايه؟ ايش دعوه بس انت بقى عشان خدت فلوسي. امشي خش قدام الأوضة. حاضر ماشي هخش. خش يا لا يا امي في ايه؟ امشي. ماشي اهو. امشي تنعيت لك دلوقتي. انا مالي. انت يا ابن البلغة ايه اللي خلاك تاخد حاجته تبيعها؟ لا عندي فلوس. وما جتش قلت لي ليه؟ قلت جت قلت له. هم الخمسة بيعيشوا دول فلوس؟ هياخد فلوس مش فلوسي. يا ابن الجنب عامل انا عايز دلوقتي بقى وعامل زي الطول الهايل كده. هتكلمك سيم، هو راح فين اصلا؟ نزل يدور عليه. خلي يدور عليا بقى. انت رايح فين؟ لا هخش شغل هتعطل. طب يا ابن الجنب تخلص وتيجي تقعد معايا هنا لحد ما انت ود دلوقتي لحد ما هو يهدى. حاضر ماشي. يلا. ماشي. همشي فرافير حتى لو الدين حكاني. هو انا لسه ما جاش. جه. فين؟ هو في الحمام. بس خلي بالك عشان ماما هتحمي منك دلوقتي، ماما لو سمعتك هتاخد تحمي منك. حمام؟ ايوه. ماشي. عايز حاجه اضربه بيها. يا لهوي. انت بتاخد اللابتوب بتاعك تروح تبيعه عشان خاطر 75 قرش، ده انا هقتلك. يا عم فلوسي بس مش عايز تديهاني. وربنا مش هسيبك. كلها. هو يا عم من وشي. انت بتقع صدرك، انت تعمل ايه؟ والله ما هسيبك الا لما اقول له راح بيع مني اللابتوب ب 20000 جنيه. وفين بقى؟ انا بقى بعته ب 75 قرش، شفت بقى؟ انت عند مجنونه. هو يا عم من وشي. لا ما توعيش من وشك. بس انت مش شوف انت عايز تموت الفعل. هو يا عم من وشي. لا ما توعيش من وشك. اجري انا تحتيها. حاضر ماشي. لا خد يا. اهدى. هو يا عم. ايه ده انت مجنون ازاي داخل العصايه؟ يا ابن المجنونه.
والله ما هسيبك. خد يا انا مش عارف يا حبيبي. طلع عشان ما اخدش في المجرى موتك. انا مش عارف عشان تموتني. خد يا انا عايز اعرف هو وصل على المكنه ازاي. خد يا ابني طب فين اللاب؟ بعته الله يخرب بيتك بعت اللاب والستاند. بعته ب 75 قرش الفلوس اللي انا لاقيها عندك. يا ابني الجهاز رايح تبيع حاجات ب 28000 جنيه 25 قرش يا ابني الجهاز ده. يا انا مش هاخد. يا خد انا مش هاخد. تعال اقول لك تعال اقول لك انا مش هاجي. انا مش هسيبك. الحين امي امي الحين ابوك كان هيموتني. خد يا الحين امي. انا هلف لك من ورا. وراح فين؟ وبطل يجري ورايا وراح فين؟ يمكن زي من الجري ورايا. الحمد لله. احسن موت. ماليش دعوه انا عايز اللاب بتاعي بدل ما اخلص عليك خالص. انت ده عمر اخرب بيت امك انت مت ولا ايه؟ انت ده عمر يا طب لو مت قول لي طيب. الله يخرب بيتك ما تموتش غير لما تقول لي بعت الحاجه لمين. يا دي يا عمر امسك بس بصماتي ممكن تكون عليه ولا يا دي عمر. انا عايز اللاب بتاعي طب والحاجه بتاعتي. انت اقعد اصحى.